ما أحلاك يا تونس. تسميها تونس الخضراء، تسميها بلد الياسمين، تسميها بلد الهريسة. تونس بالنسبة لي هي بلد الأهل والترحاب. أهلا بكم في تونس. فيها ديانات مختلفة، ثقافات عريقة، تاريخ كبير. فيها شعب مثقف، فيها مسلمين ومسيحيين ويهود، لغات كتيرة، أكلات خطيرة. فيها شواطئ وجبال، فيها خضار وصحراء، فيها خيال وما فوق الخيال. فيها قعدت 12 يوم عشان أكتشف من هي تونس. عايز أحكي شوية عن تجربتي في تونس، اللي عاصمتها اسمها تونس. عايز أحكي لكم عن اللي اكتشفته، عن الناس اللي قابلتها، للأكل اللي جربته، وأحلى الأماكن اللي زرتها. حبيتك يا تونس. إيه اللي اكتشفته في تونس؟ أهلا بكم في تونس، أهلا بمصر أم الدنيا، أهلا بأم الدنيا حبيبي. خليني بقى أتكلم بصراحة عن التوانسة بشكل عام. الشعب التونسي من أكتر الشعوب العربية المثقفة والمحترمة اللي قابلتها. وبغض النظر عن مشكلتي اللي حصلت في المطار أول يوم زرت فيه تونس، شنطة الكاميرا كلها اتاخدت. وغير إن التوانسة برضو هم اللي حلوا لي المشكلة، ولكن الشعب مرحب جدا، وبسبب ده عملت أصدقاء ساعدوني في اكتشاف تونس كلها. أهلا وسهلا بكم في تونس. دي تونس بترحب بجميع الإخوان المصريين، على الجزائريين، على الليبيين، على كله بتاع كله. ولكن يا صديقي، لو انت مصري ففرصتك في الترحاب هتبقى عالية قوي في تونس. مصر أخويا بلاد عظيمة، لدرجة اني كنت بمشي ولابس علم مصر على ظهري عشان اتكلم مع اكتر عدد ممكن من الناس. انا بس استغلت الموقف ولبست العلم عشان الناس تعرف انا من مصر. سهل الدنيا جدا الموضوع ده. لو انت مصري في تونس هترحب بيك جدا. والفضل يرجع للاغاني والافلام والمسرحيات المصرية، في التاريخ، في الآثار، في كل شيء. وبالتحديد الفن بتاع زمان. في تونس تربينا على الافلام المصريه. الركبي حديد والاهلي حديد. الكبير لازم يصير يا حسنين، ما خبرش ليه حنتخه، يعني حنتخه. في حد معروف خاصة عادل إمام، أحمد زكي. مسرحية شاهد نفس حاجة. احلى حاجه هنا في تونس ان تلاقي الناس عارفه قفشات من افلام ومسلسلات ومسرحيات، وبيسمعوا اغاني كتير من مصر. كل ما تيجي تركب في تاكسي مثلا، تركب في مكان، تلاقيهم بيشغلوا اغاني عربي مصري يعني. نحب محمد حمائي، غنيت من البداية تعجبني. كلمة حلوة وكلمتين. حبهم لمصر أكبر بكتير ما أنت ممكن تتخيل. أقسم بالله العظيم أنا عندي ألبوم مع فريد شوقي، مع عادل إمام، مع الجميع، عزة العليلي، رشدي أباظة، توفيق الدقن، كله عندي ألبوم صور مع ممثلين. ده حتى سموها يسرى على اسمها، يسرى الممثلة، ذيك علاش سموني يسرى. ده في شارع اسمه شارع القاهرة في وسط البلد، أكلت فيه أحلى كسكس بالعلوش. مصطفى يا مصطفى، انا بحبك يا مصطفى، انا بحبك يا احمد. حبيبي والله. طب وهل في حد بيتابع لعيبة أو كرة مصرية؟ لا زملكاوي ولا أهلاوي. امال ايه؟ عبد الواحد السيد زملكاوي، بقطع نفسي عشان خاطر الزمالك. ومدحت عبد الهادي، ابو تريكه بعده خلاص. بحب الزعيم مرتضى منصور، ميدو وحازم إمام. في فيديو كان نزل على يوم الماتش بين الزمالك والترجي، ما تفوتهوش. فانا هنتهز الفرصه دي ان انا اسال الناس برضو مين بيحب الاهلي ومين بيحب الزمالك. يا تونس، حبكم لمصر فوق راسنا كلنا. اللي قضيته أنا في مصر، قضيت 5 سنين وطلعت منها راجل. بس بصراحة بقى اللي زعلان منه إن إحنا في مصر مشكلتنا إننا ما نعرفش كتير عن البلاد العربية المجاورة. نفسي في التلفزيون عندنا يعرض أفلام ومسلسلات عشان نتعرف على ثقافات وفن البلاد العربية كلها زي ما هم يعرفوا. اتفرج على افلام تونسي عشان يبقى في تبادل. بس ثانية واحدة، هو أنا قلت لكم إن تونس شعب فنان؟ تونس شعب متفتح وبيقدر الفن جدا. تلاقيهم بيرسموا في الشارع، بيغنوا في الشارع، بيرقصوا في الشارع. خليت قلبي على مري يتقلب. الله يعطيك الصحة. EHWT in hip hop we trust. بس على قد ما أنا ما كنتش بفهم أوي اللهجة، ولكن لما ركزت بقت لهجة التوانسة أكتر لهجة بحب أسمعها في الوطن العربي كله. خلصت مدرسه؟ اجازه ولا ايه؟ ماما معلمة مجد جينا ندور. انا مش فاهم حاجه. احنا توانسة ما عندناش عقد، في ساعة معناها تنجم تدفن عبد عز عليك منها وترجع ربولوت من هنا للدنيا. انا مش فاهم حاجه. ونحب نسلم على مصر، وانتي أحلى الناس. وينك يا أحلى الناس؟ هتتلخبط زي من كتر الأماكن اللي تقدر تزورها في تونس. تبدأ بكرتاج ولا المدينة العتيقة، الأسواق ولا المرسى،
بس لو بتحب زي ميكس بين التاريخ، البحر واللون الأزرق، يبقى أول يوم كده تاخد بعضك وتعمل زي وتطلع على أقرب مكان لقلبي، وهو سيدي بوسعيد. عسلامة، أنا سيرين واليوم باش نحاوس بكم في سيدي بوسعيد. واسمه سيدي بوسعيد مش سيدي بورسعيد زي ما أنا كنت بقولها. مشهورة بالبيوت البيضاء اللي بيبانها وشبابيكها زرق، اللي منها يا إما باصص على شوارع سيدي بوسعيد أو تبص على منظر خرافي للبحر الأبيض المتوسط. الفيو من هنا لما تيجي تتمشى مش طبيعي، الفيو من كل حتة. المكان هنا مش يعني في راحة نفسية غريبة. يا لهوي، اما بتوصل تقدر تطلع مطلع كبير كده، تعدي على الأسواق، تعدي بقى على الكلام الجميل والألوان الجميلة دي، لحد ما توصل بقى على إيه؟ فوق خالص. المكان الأساسي اللي الناس بتيجي فيه سيدي بوسعيد هو النقطة اللي احنا واقفين فيها دي من أهم الأماكن اللي الناس تيجي فيها تتصور، تشيل، تقعد شوية، تجيب حاجة تاكلها مع الفيو، بس على الآخر. وعايزنا نتكلم مصري ولا تونسي؟ احنا في سيدي بوسعيد، دي أرقى منطقة في تونس والله، مش أرقى منطقة من حيث الناس الغنية ولا لا، بالتراث التونسي. هذا من أول البيوت في قريتنا 580 سنة. الهندسة المعمارية القديمة العربية من هنا الأندلسية، ومن هنا الهندسة العثمانية. والناس بتيجي سيدي بوسعيد تتفسح، بس بياكلوا ايه؟ فريكاسيه والبلبلوني. البلبلوني ده مشهور في سيدي بوسعيد. أول حاجة تعملها في سيدي بوسعيد هي إنك تقف في أول طابور تشوفه وتطلب الفريكاسيه الحادق أو البمبلوني بالسكر اللي هنتكلم عليه في فيديو الأكل اللي جاي. بعد ما تجرب الفريكاسيه عايزكم تاكلوا البمبلوني وانتوا بتتمشوا بين شوارع سيدي بوسعيد اللي فيها هتحس انك رحت بلد جديدة بره افريقيا تماما زي سانتوريني مثلا. وعايزكم تركزوا في جمال الشوارع ومطالعها وسلالمها وحلاوة وروقان الناس اللي قاعدة هناك. شكرا يا زيزو. شكرا اخويا. اللي يجي سيدي بوسعيد يجي لزيزو ان شاء الله، اشتري من عنده ان شاء الله. حبايبنا حبيبي. هو مين بقى سيدي بوسعيد؟ هو ولي صالح. ولي صالح قال انه مدفون في سيدي بوسعيد. شفتوا المقابر اللي هنا دي؟ قاعدين مع الفيو، يبقى ايه عشان يبقوا على راحتهم. غير الجمال بقى اللي موجود، ففي هدوء مش طبيعي في الحته اللي في النص بقى، مش الحته السياحيه اللي بيبقى هنا. تالي كل اللي قاعدين هنا فنانين، صح؟ انت اركتكت عشان مكان الفنانين. تعالوا نطلع على القصر. باش نبداو بقصر النجمة الزهراء اللي بناه باغون ديغلونجي، اللي هو كان السبب انه سيدي بوسعيد كلها بيضة وزرقاء. يلا بينا. هيكتشف قد ايه اي حاجه صغيره في البيت ده الليفل بتاع الديتيلز بتاعها عالي جدا. الله يمسيه بالخير، هو ده سبب من اسباب الوان سيدي بوسعيد. يعني ايه يعني اطلع من البيت عندي الاقي الفيو ده؟ الفنانين لازم يقف في مكان هادئ وجميل عشان يعرف يفنن. بصوا الفيو. عرفكم بسيرين، اتكلمنا على فيسبوك وجت النهارده عشان تفسحنا وتخلينا نزور الاماكن المعروفه في سيدي بوسعيد. ما ينفعش تقول بوسعيد بس، لازم تقول سيدي بوسعيد. وسيرين من سيدي بوسعيد تفسحنا النهارده. سيرين اصلا بتدرس هندسه معماريه. اي هندسه معماريه. هندسه معماريه سنه رابعه. في ناس ساكنه هنا في الحته دي. في ناس ساكنه هنا كده. يعني تخيل انت بيتك بيت من البيوت اللي هناك دي، وقاعد كل يوم وسط الشجر والبحر، بحر متوسط. انا من هنا ورايح كل مكان هسافره، كل بلد هسافرها هبعت عليها واقول يا جماعه الناس اللي عايشه في البلد دي تقول لي عشان ننزل يخلونا نكتشف البلد معاهم، لان لما انا اكون لوحدي انا بليص، بتوه، بتسوح. طيب شبعت؟ تعبت من المشي؟ يبقى لازم تعرف ان البمبلوني يحب كوبايه الشاي باللوز مع احلى واشهر فيو وقت الغروب من سيدي بوسعيد. فخد بعضك واطلع على قهوه سيدي شبعان، اشهر قهوه في سيدي بوسعيد. فوق الجبل بقى واخده الفيو
ابن لذيذ، ومع اللون الازرق سانتوريني. انت مش في افريقيا اصلا، وقاعد تشرب لك حاجه 10/10. اقعد هناك، اشرب كوبايه القهوه، اسمع احلى دندنه، واتفرج على الشمس وهي نازله في البحر الابيض المتوسط. بعد الغروب لما الليل يخش، روح اتمشى تاني بين شوارع سيدي بورسعيد مع الهدوء التام والانوار الخافته وانعكاسها على الارض المصنوعه من الطوب. هتحس انك راجع من مدينه مختلفه تماما. طب انتوا قولوا لي، حد كان يتخيل ان حاجه زي كده تبقى موجوده في افريقيا، او حاجه زي كده موجوده في تونس؟ تونس فاجئتني. ولو اتكلمنا عن سيدي بورسعيد يبقى لازم نتكلم عن قلب العاصمه التونسيه، المدينه التونسيه العتيقه بأسواقها. الليفل بتاع الديتيلز في المكان ده مش طبيعي، كل حاجه صغيره فيها شغل قد كده. تاني يوم اعمل حسابك تطلع عليها وتكتشف بنفسك ليه سميت بالمدينه القديمه. مرحبا بكم في دار بنقسم. دار بنقسم هي جيست هاوس في المدينة بتاع تونس، هي دار ضيافة تستقبل الزوار من أنحاء العالم الكل. المنزل هذا تقريبا من القرن 16-17، تلقى تراث عربي، تلقى تراث أندلسي، تلقى تراث عثماني، كل اليوم منسجم مع بعضه حتى يخلق فضاء تونسي. المدينة التونسية العتيقة قصتها إن هي تأسست سنة 698 حوالين مسجد اسمه مسجد الزيتونة. المهم بقى إن أنت وأنت بتتمشى هتلاقي نفسك مشدود لأشكال وألوان بيبان المدينة اللي هتاخد معاها سيلفي أول ما تشوفها. دي شكل البيوت زمان كانت عاملة كده، كمية الشغل في البلاط. أنا عايز أعمل البيت كله كده عندي أصلا. ده كان بيت، يعني هما كانوا ناس تبقى قاعدة هنا وفي شغل وبيعيشوا هنا وكل حاجة. وكانت هي دي مدينة تونس كلها على بعضها زمان. كانت محاطة بسور داير ما يدور حوالين المدينة، وفي وسط السور كان فيه أبواب للدخول والخروج زي باب البحر، باب سعدون، باب عليوة. وبره الباب ما كانش فيه حاجة، وبالليل بيقفلوا الأبواب وشكرا على كده. احنا فين يا رحاليستا؟ يا سيدي نحن توا في المدينة القديمة، وفي تونس أنا يقولوها المدينة العربي. البداية متاع تونس القديمة كانت من هنا. عسلامة، أنا يسرى، إن شاء الله باش نفرجك يا محسن في تونس. عسلامة هنا معناها مرحبا، مرحبا. أما حد يقول لي على السلامة أقول له باي باي أشوفك بكرة. على السلامة. عسلامة. عسلامة، رايح فين؟ ندور فين؟ في الأسواق. اسمك إيه؟ يوسف. قول باي باي يا يوسف. ربيع. باي باي يا يوسف. دلوقتي غير ان هي مصنفه ضمن لائحه مواقع التراث العالمي لليونسكو، المشي في شوارعها هتحسسك اكنك رجعت بالزمن مئات السنين، وده بسبب التصميمات المعماريه والتاريخ والقصص المحفوره بين شوارع المدينه العربي. جينا دلوقتي قهوه مرابط. الغريب اللي في الموضوع ان متسميه على اسم سيدي المرابط. سيدي المرابط بقى مدفون هناك جنبي، هوريه لكم دلوقتي. القهوه هنا بقى زي قهوه الفيشاوي اللي في وسط الاسواق اللي عندنا برضه، والراجل المرحوم موجود في الحته اللي ورا. يعني شفتوا الثلاث بتاعات اللي بيخبطوا بيها على الباب دي؟ واحده للست ليها صوت معين، وواحده للراجل ليها صوت تاني، وواحده للاطفال. هتلاقي دلوقتي من الاسواق بتقفل على المغرب، وبعد كده اهلا وسهلا بالاهل لبنان. وبعد كده بقى بننزل على الاماكن اللي هم بقى بيبقوا عايشين فيها، بحيث انت بقى نازل لتحت. فعلى المغرب كده على الساعه 6 7 كل حاجه قفلت. حاسس ان انا في اوروبا، مش حاسس ان انا في افريقيا خالص. الشوارع حاسس ان انا في شوارع ايطاليا مثلا، عارف الشوارع اللي هي الصغيره بقى بتاعت اوروبا دي، والارض اللي عامله كده. فتونس فعلا شكلها مختلف عن اللي انا كنت فاكره. العيد في كانوا غير الواقع زي ما عملنا فيديو الصين في الاسواق بتاعت الصين وصورنا كل الاسواق بتاعت الصين، فالنهارده هنصور في اسواق تونس ونتفرج على الحاجات اللي موجوده عشان اللي حابب يجي ويتفرج ويشتري من تونس. يلا بينا. ولو انتم في المدينه يبقى لازم تعرف ان حواليك حوالي 40 سوق. توا باش نبداو ندخلوا الاسواق نتاع المدينه. الاسواق هنا متنوعه جدا، وفيها اسواق زي سوق العطارين، سوق القماش، سوق النحاس، سوق اللبس المستعمل. This is the oldest or one of the oldest second hand market. اللبس المستعمله بنسميه ثريب احنا.
لهنا، وحاجه مهمه برشا في الاقتصاد التونسي خاطر الشعب الكل يشتري، لانه الشعب الكل يشتريهم الناس الكل فماش كل شيء يشتري الفريد. اوكي شكرا والله عايشك. ايه مصري ولا؟ مرحبا بيك. اهلا بيك. هذا تونس هذا. تونس. مرحبا بيك. نعرف انت مرحبا بيك الكل. اهلا بيك. فوحوك شد حط في يدك. فوح يا نشم. فوح انا جميل. انا شم. عايشك الله يخليك. شغلك جميل يا باشا. شكرا. شغلك جميل والله. داخل بقى اسواق الاسواق، ما حدش عارف يوصل الاماكن دي. حاجه من الهيدن جيمز اللي موجودين في تونس. تخش كده جوه محل تطلع 4 ادوار بالظبط جنب المسجد بتاع مسجد زيتونة، اشهر المساجد الموجوده هنا، بس الفيو من هنا عالمي. These like caves. Made out of the products يعني. Yeah, embroidered with the hands. هنا مجموعه اخوات بيعملوا كل حاجه هاند ميد من الجلد. بس لما نيجي المره الجايه ادينا سعر، ظبطنا كده في السعر. احنا مظبطين من عند ربي. بقول له من عند ربي. جوهرة الشرق، ميكي ديزاين، ميكي ماي فادر. يور فادر ها؟ الله يرحمه. سعيد. وزي في اي حته في العالم لو اجنبي بيشتري الاسعار هتزيد عليه قوي، فيا اما هتفاصل زي ما علمتكم في فيديو اسواق الصين، او انت بتشتري تاخد معاك حد من سكان البلد اللي هيجيب لك احسن الاسعار واحسن اماكن اللي تشتري منها. طبعا مش هينفع الف واشتري كل حاجه هنا غير بمساعده اهل البلد، فعايزين نشكر. اسمي إيثار. في أي مكان في العالم يعني لو عارف إن أنت مش ابن بلد لازم شخص يوريك الأماكن اللي تشتري منها والأسعار الحقيقية يعني. واهل البلد هم اللي هيعرفوا يوصلوك وسط متاهات السوق لاحسن التجار. المدينه بالليل تبقى متاهات، لو انت حاولت تمشي وانت مش عارف الطريق هتتوه، ومش عارف اعمل اللفه دي كلها غير بمساعده حد من اهل البلد. فاعرفكم بيه فراس ومعنا كوثر. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. أي بصري يحب يجي لتونس ويحب يجي للأسواق ينجم يجي وقت اللي يحبوا نجموا نعاونوا زيدا. شكرا. الأسواق برضو هنا معروفة بالأشغال اليدوية والسجاد الجميل بالألوان الجميلة والأطباق المتزخرفة وشكلها جميل، شكلها خطير. اي مكان بروحه بحب اطلع اتفرج عليه من اعلى نقطه موجوده، فلو زيي وعايز تتفرج على المدينه القديمه من فوق يبقى دور على قهوة بانوراما، قهوة تراديسيونيل وطل على تونس. تشوف معناها حتى الشقة اللي كنت تسكن فيها معناها تشوفها من هنا. هنسأل كوثر ايه الحاجات اللي الناس اللي بتيجي هنا السوق اهم حاجة بتشتريها؟ عسلامة، نجموا نشريو برشا حاجات، مثلا عندك الشاشية، عندك الروب اللي فيها 5، فما اكسسوارات، سيكان، فما حوايج، فما برشا حاجات. نجموا تجيو للاسواق هوني تشريو الحلو زيادة، تشريو برشا حاجات ماهمش غاليين حتى طرف. الولاد الصغير لما يطهروه تمام بيلبسوه لبسه حتشوفها دي بتاعت الطهور. لما اخذ كده لما الولاد بيلبسوا الجلابيه دي. طب بشوي بشوي حتى اللي نوصلوا الجامعة الزيتونة باش نشوفوا حرف مختلفة. أول ما تطلع من الأسواق توصل على جامع زيتونة. صوت الأذان في الحارة بتاعت الأسواق في وسط الأسواق بيرن رنة مش طبيعية. زي ما شرحوا لنا مسجد زيتونة كان أول حاجة تتبني، وبعدها اتبنى حواليها كل صفوف التجار حوالين الجامع. مسجد الزيتونة اللي خطمنا من ترام بدري هذاك هو السنتر متاع المدينة القديمة. دائما في شمال أفريقيا تلقى المسجد القديم أول حاجة يديروها في المدينة في النص، وحوله الأسواق والمساكن الشوارع اللي فيها الناس تسكن. فعنا العطارين والحرير والفضة والذهب، بعد الصوف، بعد النحاس، بعد الحديد. ففي الأول صف العطارين وبتوع الفضة والذهب والحرير اللي هو حاجة على نظافة كده، والصف اللي بعده بيبيعوا الصوف، واللي بعده الجلد، واللي بعده النحاس، وكده الصوت عمال بيعلى والشحم بيزيد لحد بتوع الحديد في الآخر. كلمة تبعد كلمة تنقص، آخر حاجة تلقاهم يبيعوا في البيتزا وده عشان يخلوا مناخ مريح للي جاي يشتري. بادئين بالأشياء اللي هي أنقى، نضيفوا الرايق في الأول والشحم والصوت العالي في الآخر. أشكرك يا رحاليست على المعلومات السريعة. أهلا وسهلا، ديما تعالي الساعة 5 يوم الخميس. بس ليه الجامع سموه زيتونة؟ يقال إن كان في شجرة زيتون قبل ما الجامع يتبني وشالوها وبنوا الجامع فوقيها. There was an olive tree here.
كده وصلنا جامع الزيتونة. المساحة الكبيرة الحلوة اللي فيها يعني فيها حمام قاعد بياكل، في حتة الهدوء والراحة النفسية كده موجودة. ومكثر التوانسة تعلموا معناها علوم الدين، يعني الفقه تعلموا في جامع الزيتونة. باب الجامع الدخول بتاعه هو اللي ورايا على طول، من وسط السوق تاخد كده يمين او شمال طلع على الجامع. بون أكثر حاجة يحبوها التوانسة الماكلة ديما معناها تحب تحل مشروع في تونس عليك كان بمشروع الماكلة. الشمال الغربي معروف إن فيه أكلات كتيرة قريبة من بعض، ولكن تونس برضو بتنفرد بأكلاتها الخاصة وطريقتها في تقديم الأطباق المشهورة بطابع خاص. صعب أتكلم على الأكل في تونس في جزء من فيديو، عشان كده الفيديو اللي جاي بتكلم فيه بالتفصيل عن أهم وأحلى أكلات في تونس. وفكرة الفيديو إن أجرب كل الأكلات المشهورة في تونس بصحبة أهل البلد، ولكن خلينا أديلكم نبذة صغيرة كده عنه. فجربت الحلو والحادق، الأطباق والطواجن، اللي فوق المية واللي تحتها. واللي ما جربش أكل من تونس ففايته كتير، لأن الأكل هنا مش بس طعم، الأكل هنا طعم وخدمة وفن تقديم، وكل ده هتلاقيه على السفرة التونسية. فاشترك في القناة وشغل الجرس على اليوتيوب ولايك الصفحة لو انت على فيسبوك عشان ما تفوتش فيديو الأكل في شوارع تونس، وهحط اللينك هنا لما ينزل. عمالين بنجرب كل الأكلات التونسية في تونس من أصغرها لأكبرها. عجبك الجواجم؟ ده بيضرب في الجماجم ده. جواجم يا جماعة طعم خطير حبيبي والله. للأسف أنا وصلت تونس في الشتاء، يعني فاتني أيام البحر والتصيف، بس ده ممنعش إن أتكلم سريعا عن المرسى. اليوم حبيت نوري لأحمد منطقة في تونس اسمها المرسى، في الضاحية الشمالية للمرسى. المرسى هي المنطقة اللي أحب أعيش فيها لو أنا قاعد في تونس. معظم الأجانب عايشة هناك وجنب البحر وناسها رايقة كده، وزي ما عملت في المدينة العتيقة طلعت لفوق. أحلى حاجة بقى في تونس إن في أماكن كتير قوي ممكن تطلعها فوق عشان تعرف تشوف الفيو كله من فوق. واستغلت الفرصة إن آخد جولة مع فراس وأتعرف على المرسى. نحن تو أحمد في سفساف من أخدم مقاهي في مرسى. تو هاي ندخل نشوفوا حاجة باهية. فتحية غير عدى فتحية. أنا جاي سائح هنا أتفرج عليك. الراجل ده 100 100 على فكرة، ولازم أشكره إن هو مستضيفني اليوم. حاضر. وين عروس البحر؟ عروس البحر جوه في البحر، لازم عشان توصل لها لازم تنزل تعوم. نقابل عروس البحر جوه البحر؟ ايه انا جاهز، انا جاهز. بص هقلع، احب اقلع واجري. بره تونس المدينة في أماكن كتيرة تتزار، فأجرنا عربية أنا وفراس وزيزو عشان نزور مدينة زغوان والحمامات. صباح النور، صباح الورد، صباح الفل، بونجور. صباح الورد. ازيك فراس؟ عامل ايه؟ الحمد لله. انت لاباس؟ والله منوره بيك. اخيرا اتقابلنا، بسمع عنك كتير جدا. صباح الخير. صباح الخير. هنبدأ الرحلة لمكان جديد في تونس. يلا بينا. ففي الطريق على زغوان صعب انك ما تاخدش بالك من مجرى العيون الشهيرة في تونس. احكي لنا كده يا فراس، احنا فين؟ البلاصة هذه كما تشوفوا اسمها حناية زغوان، كانوا استعملوها الرومان. ينقل المياه من زغوان لتونس، اي مجرى العيون. الرومان هم اللي عملوا المجرى المياه معناها لحناية زغوان. في مصر زي ما فراس قال بالظبط، في مصر عندنا سور مجرى العيون، هو بالظبط تقريبا نفس الفكرة يعني. وهي طبعا شبه العيون اللي عندنا، بس مع اختلاف فرق المحيط اللي حوالين مجرى العيون. يعني بص هنا المحيط عامل ازاي، طبيعة. لكن مجرى العيون اللي في مصر حواليها بقى شوية، تحس انها على شوية ناس كتير وزحمة وبتاع. وصلنا على مدينة زغوان.
زغوان جاي من كلمة أكوا الإنجليزية، اللي هي جاي من كلمة زيكوا اللاتينية، اللي معناها يعني من الآخر مية. وده عشان زغوان غنية جدا بالثورة المائية وينابيع المياه العذبة والجوفية. وتلاقي في كل مكان مية شرب نازلة 24 ساعة. هنا في زغوان كل مكان فيه عين، دي عيون. أي مية بتقف؟ لا ما توقفش. وجاية منين المية دي؟ جاية من بعض المياه في الجبل. حظنا كان حلو جدا في اكتشافها. أعرفكم بالمرشد السياحي بتاعنا. صباح الخير، أنا اسمي مؤمن من زغوان، مش نوريكم زغوان. شكرا مؤمن. ومؤمن هو اللي تطوع يساعدنا في اكتشاف المدينة الصغيرة اللي في ليفل مختلف من الروقان. شوفوا من هنا صغيرة، ما هو من داخل كبيرة. النهارده مؤمن هو اللي عامل معانا الشغل السياحي جوه مدينة زغوان. احنا فين؟ زغوان، اللي ناسها مشهورة جدا ببيع نوع من الحلويات اسمه كعك الورقة. مدينة القديمة يبيعوا في الحلويات كعك ورقة. أحلى حاجة عجبتني هناك كانت التصميمات المعمارية والشوارع والبيوت وبساطة الناس. احنا عايزين نشكر مؤمن على التور الظريفه، وان شاء الله بنعوده، والمره الجايه تبقى اكبر شويه وتفرجنا على حاجات تانية في زغوان. اتفقنا؟ شكرا يا مؤمن. عطشانة تونس. بعدها طلعنا على مدينة الحمامات اللي هي اتسمت بسبب الحمامات الرومانية المشهورة هناك. كده احنا وصلنا الحمامات، نكتشف بقى الحمامات مع بعض. يا تونس سيبينا عطشانة تونس. ولكن أنا كان معظم الوقت مقضيه تمشية على البحر. اللي انا شايفه لحد دلوقتي ان الحمامات ده مكان مجارب الحمامات، يعني في قاعده كده على البحر مثلا زي دهب كده، حاجه في الرواقه، بتيجي تستكنيس تاكل حاجه تشرب حاجه. من ساعه ما جيت الحمامات وانا عايز اشرب ميه ومفيش سوبر ماركت فيه ميه ساقعه، انا نفسي في ميه ساقعه. في حد بيجيب عنده ميه ساقعه؟ مفيش ميه ساقعه. طب ودي مش ساقعه ولا دي ايه؟ مفيش ميه ساقعه في البلد. في رحله البحث على ميه ساقعه، وهنا وناوي بقى ان انا اشرب ميه ساقعه. شايفين دي مدرسه، ورايا هنا جنبي هنا البحر، هو البحر والمدرسه. بحر هو ده التعليم، وانت قاعد تتعلم وانت في الروقان خالص بقى في الطبيعه كده. لما تيجي تزهق كده من المدرس بتاعك ولا حاجه، تتفرج على البحر وجمال البحر. انا الصراحه فقدت الامل الاقي ميه ساقعه، فهجيب ميه سخنه وخلاص. وفي قهوة مشهورة هناك اسمها سيدي بو حديد. سلم عليكم مع غروب الشمس في مدينة الحمامات. مدينة رايقة لناس رايقة، أو غالبا هي تونس كلها رايقة. حبيتش تونس. سيدي بو حديد ده بقى مكان على البحر على طول، قعدته جامدة جدا، وهنجرب الأكل بتاعه. بصوا المنظر من عندي. اللي ورايا ده القلعة بتاعة البحر على طول، والطوب بتاعها ورانا قدامنا البحر. عش وهناك قعدت واتعشيت واستمتعت بأحلى مناظر الغروب في تونس. يحيى مصر حبيبي، ويحيى الشعب المصري. والله ربنا يخليك. وعشان اكون صريح معاكم، تونس ما عرفتش ادي حقها كله بتاع كله، وده عشان ما لحقتش اقعد هناك لان كان لازم ارجع مصر على طول. ولكن اكيد ان شاء الله في زيارة تانية عشان اكتشف باقي المناطق في تونس، وتكون فرصة تانية ان نقابل اهل الترحاب في تونس. من هي؟
أم الدنيا. ان شاء الله كنا انتوا مصر يا اهل تونس، كلكم تيجوا مصر. الله ينورك. افسحكم واكلكم وكل حاجه. الله ينورك، ربي يحفظك. وكده يبقى انتهى فيديو اكتشفت ايه في تونس. عرفوني في الكومنتس رايكم واكتر مكان عجبكم واكتر اكله عجبتكم واكتر حاجه عجبتكم في الفيديو. تشتركوا في القناه وتعملوا لايك للفيديو، تخشوا على فيسبوك وانستجرام ويوتيوب وتنتشروا في كل حته، وتابعوا كل السفرات اللي بعملها. نشوفكم في فيديو جديد مع اكتشافها مع من تونس. وانا احب اوجه رساله للمصريين اللي حيشوفوا الفيديو ده، بقول لهم فعلا حب من حب وكره من كره، مصر ام الدنيا والله، وتونس بنتها. حبيبي والله بجد حبيبي والله، الراجل ده عالمي والله.